لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أعلن مكتب شريف مقاطعة فينتورا في مؤتمر صحفي مساء الاثنين أن الجثة تم العثور عليها في بحيرة جنوب كاليفورنيا تخص الممثلة نايا ريفيرا، وفقا لما نقلته شبكة CNN الإخبارية الأمريكية. وقال رئيس شرطة مقاطعة فينتورا بيل أوك أنه تم اكتشاف الجثة صباح الاثنين في بحيرة بيرو، حيث تم العثور عليها طافية في المنطقة الشمالية الشرقية من البحيرة، حيث كان يبلغ عمق المياه ما بين 35 إلى 60 قدم. وأضاف رئيس شرطة مقاطعة فينتورا: نحن واثقون من أن الجثة التي وجدناها هي جثة نايا ريفيرا، مضيفا: ليس هناك ما يشير إلى ارتكاب خطأ أو أن هذا كان انتحارا. وأشار رئيس شرطة مقاطعة فينتورا إلى أن إدارة الشرطة على تواصل دائم مع عائلة الممثلة السابقة نايا ريفيرا، مضيفا: كانت عائلتها في البحيرة كل يوم تحمل الأمل وتتواصل مع محققين. ويعتقد أن الممثلة نايا ريفيرا قد غرقت أثناء السباحة في البحيرة مع ابنها البالغ من العمر 4 سنوات، الذي وجد نائما في قارب عائم مستأجر بعد أن فات موعد عودته. وكانت شبكة CNN الإخبارية الأمريكية قد ذكرت في وقت سابق أن السلطات عثرت على الجثة في البحيرة التي غرقت فيها الممثلة نايا ريفيرا. وقال المسؤولون في مقاطعة فينتورا الاثنين أنه تم العثور على جثة في بحيرة جنوب كاليفورنيا التي اختفت فيها الممثلة السابقة نايا ريفيرا، فيما تواصل السلطات البحث عن جثتها منذ يوم الأربعاء الماضي. في سياق متصل، كشف عضو في فريق البحث عن الممثلة الأمريكية نايا ريفيرا الاثنين عن أن صورة تقود إلى مكانها بعد أن ظلت مختفية 7 أيام، حيث يقول روبرت إنجليس من فريق البحث والإنقاذ في مكتب مقاطعة فينتورا لمجلة إس ويكلي الأمريكية أن نايا ريفيرا أرسلت من هاتفها الذكي صورة لطفلها الذي يبلغ من العمر 4 سنوات وهو أمام مدخل ساحلي إلى أحد أفراد أسرتها، وذلك قبيل اختفائها في 8 يوليو الجاري في بحيرة بيرو. أوضح روبرت إنجليس أنه تم إرسال هذه الصورة إلى فريق الغوص لتحديد موقع الصورة وتفتيشه على نطاق واسع، خاصة أن الصورة التقطت قبل نحو 2 ساعات من العثور على ابن الممثلة وحيدا داخل القارب العائم. وفي وقت سابق كشف فريق البحث عن جثة النجمة العالمية نايا ريفيرا عن أنه بالفعل استمر البحث عن نايا أمس الأحد، وكشف المسؤولين اليوم عن أن البحث مستمر ولكن ليس بنفس القوة التي كانت عليها في الأيام القليلة الماضية. ويقال أنه تم مسح البحيرة بالسونار قد اكتمل بحلول نهاية أمس الأحد، ومن المقرر أن تقوم السلطات بالبحث في الكبائن التي تصطف على بحيرة بيرو. وجاءت فكرة تفتيش الكبائن ليس لأنهم يعتقدون أن نايا ريفيرا موجودة هناك، ولكن لأن هناك الكثير من النشاط على وسائل الإعلام الاجتماعية والتي تشير لضرورة توجيه الأنظار للكبائن. وأشار أحد المسؤولين في تقرير تم نشره في موقع تيمز أن الكثير من مستخدمي تويتر يتوسلون لرجال الشرطة بالبحث في الكبائن وفي هذه المنطقة، فعلى الأرجح لأنهم يعتقدون أن نايا ربما تكون قد وصلت إلى واحدة منهم. وأشار أحد المسؤولين إلى أنهم لا يعتقدون أن نايا في إحدى الكبائن وأنهم واثقون من أنها لا تزال في الماء، ولكن مع ذلك ستجول فريق البحث في المنطقة التي تقع فيها الكبائن وطرق الأبواب ويسألون عما إذا كانوا يعرفون أن أي شيء عن مكان نايا. كان جورج ريفيرا والد النجمة العالمية نايا ريفيرا قد وصل مؤخرا إلى بحيرة بيرو مع بقية أفراد الأسرة، ومن الواضح أنه كان يتواجد هناك من أجل البحث
البحث عن جثة ابنته بأي طريقة ممكنة، والتي اختفت منذ 7 أيام. من جهة أخرى قامت والدة نايا ريفيرا وشقيقتها بزيارة المكان الذي اختفت فيه نايا ريفيرا، وذلك للمساعدة في العثور عليها، حيث ظهروا بإحدى الصور وهما ينظران إلى بحيرة بيرو بشكل مؤثر للغاية. قد صعد على إحدى مراكب البحث وهم يرتدون سترات النجاة على أمل في إيجاد ريفيرا. وبعد سلسلة من التحريات أجرتها الشرطة بعد واقعة اختفاء النجمة نايا ريفيرا وانتشار تقارير تعرضها للغرق، كشفت التحريات عن أن سيارة نايا التي كانت تتواجد في مكان السيارات الموجودة بالقرب من شركة تأجير القوارب، وكانت حقيبة النجمة الشهيرة موجودة في داخل السيارة، وذلك حسب تقرير أحد المواقع. عدد من الصور لأصدقاء وأقارب نايا ريفيرا وهم يصطفون أمام بحيرة بيرو التي اختفت بها، حيث كانت الممثلة نايا ريفيرا على موعد مع القدر يوم الأربعاء الماضي، حيث قامت باستئجار قارب وأخذت نجلها البالغ من العمر 4 سنوات لتستمتع بوقتها بصحبته في بحيرة بيرو، إلا أن نايا غابت، وهو ما أثار القلق، ليتم إبلاغ الشرطة التي عثرت على نجل نايا في القارب مرتديا معطف النجاة وحيدا دون والدته. وعندما استطاع الطفل الحديث قال أن والدته نزلت المياه لتسبح، ولكنها لم تعد، لتضع الشرطة فرضية الغرق. كثفت الشرطة جهودها للتأكد من غرق نايا، حيث قامت بمتابعة البطاقات الائتمانية لها لتحديد ما إذا كان هناك من يستعملها، سواء كانت نايا أو أحد قام بسرقة متعلقاتها، لكن الشرطة لم تجد أي دليل على وجود شبه جنائية في الأمر. وظلت فرق البحث تكثف من بحثها عن نايا بالطائرات الهليكوبتر والروبوتات تحت الماء. منذ ساعات قليلة أعلنت الشرطة العثور على جثة يعتقد أنها جثة نايا، ومن المقرر أن تعلن الشرطة عن التفاصيل بالتأكيد أن الجثة تعود لنايا أو لا، خاصة أن الأمر يحتاج للتحاليل وإثبات الأمر. قامت والدة نايا ريفيرا وشقيقها بزيارة المكان الذي اختفت فيه نايا ريفيرا، وذلك لمحاولة العثور عليها.